النهار يخدمنا، كل الكلام ده جاي لخدمتك انت، كل الحاجات دي جاية عشانك انت، وانت جاي عشان حاجة واحدة بس. عارف ايه هي؟ انت جاي عشان عبادة ربنا. النص واضح قوي صريح، قال ربنا في القرآن: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. مقصد مجيئك في الحياة هو عبادة الله سبحانه وتعالى. يا ابن آدم، خلقت الأشياء من أجلك، كل الحاجات دي جاية عشانك انت، وخلقتك من أجلي. خد بالك بقى من التعبيرات، فلا يشغلك ما خلق لأجلك عمن خلقت أنت لأجله. خلقت الأشياء كلها من أجلك، لكن أنت اتخلقت عشان مين؟ عشان رب العالمين، عشان العبادة، عشان التوحيد، عشان إقامة التوحيد في الأرض، توحيد الله سبحانه وتعالى. أنت اتخلقت عشان السبب ده. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدوني، يعني يعبدون الله سبحانه وتعالى بدون أن يشركوا بالله شيئا، يعني إقامة التوحيد على أتم وجه. يبقى هنا المفروض إن أنت خلقت لهذا السبب، والدنيا اتخلقت عشان تخدمك. إحنا بقى عكسنا الحكاية، عملنا إيه؟ سخرنا إحنا نفسينا في خدمة الدنيا. إحنا اللي سخرنا نفسينا في خدمة الدنيا، مع إن المفروض إن الدنيا هي اللي تخدمنا، مش إحنا اللي نخدم الدنيا. لكن لا، إحنا بقينا نخدم الدنيا، فبقت حياتنا كلها جشع، بقت حياتنا كلها طمع، بقى كل هدفنا جمع المال، بقى كل اللي عنده يعني مبلغ من المال وليكن 1000 مثلا، عايز يبقوا ال1000 ده 2، واللي عنده 2 عايز يبقى 6 و8 10، واللي عنده 100,000 عايز 200. ما بيخلص، ما فيش آخر. ولو كان لابن آدم واد من ذهب لابتغى له ثانيا، ولو كان له واديان لابتغى لهما إيه؟ ثالثا، ولا يملأ جوف ابن آدم إلا التراب ويتوب الله على من تاب. خلي بالك من الموضوع ده، لأن ده مهم جدا، إنك أنت تكون عارف إن المال جه عشان عبادة الله، عشان إقامة الصلاة، عشان إيتاء الزكاة. المال جه عشان خاطر إحنا نتقرب إلى الله سبحانه وتعالى، عشان إحنا ما ننشغلش بأمر من أمور الدنيا. يا ابن آدم، قسمت لك الرزق فلا تتعب، خلقتك لعبادتي فلا إيه؟ فلا تلعب، وقسمت لك الرزق فلا تتعب. ما تتعبش، ما فيش حاجة تتعبك، لأن هو خلاص أصل رزقك ما حدش هيشاركك فيه، ورزقك ما حدش هياخده، ورزقك ما هوش ماله بس، رزقك النفس، رزقك النظر، رزقك السمع، رزقك الكلمة الطيبة، رزقك الحياة الرغدة السعيدة، رزقك الصحة، رزقك حاجات كتير، رزقك موجود في حاجات كتير. عشان كده كان مهم ان احنا لازم نعرف وناخد بالنا ان ربنا جاب المال ليه. لكن احنا لو قعدنا نتصارع من اجل المال، وقاعدين بقى عمالين نجمع اموال، وقاعدين بقى عمالين ندور على مين يجيب مال، مين يحط مال، مين كذا، ونتخانق مع بعض ونغضب مع بعض. اكثر الزعل اللي بيننا وبين اخواننا، يعني انا عايز اقول لك حاجه، انت لو سالت وشفت الاخ مقاطع اخته ليه؟ طب الاخت مقاطعه اخوها ليه؟ طب الاخ مقاطع اخوه ليه؟ هتلاقي طب الابن مقاطع ابوه ليه؟ طب مقاطع امه ليه؟ هتلاقي ان وراء هذا كله هو المال. لان احنا سخرنا نفسنا لعباده المال. في الحديث في الصحيح: تعس عبد الدينار، تعس عبد الدرهم، تعس عبد الخميسة والخميلة، تعس وانتكس وإذا شيك فلن تقش. يعني النبي بيدعي عليه حتى لو جات لو تشك شوكة، يعني إيه الشوكة دي ما تطلعش، ما يقدرش يخرجها من جسمه. يعني ده معنى الكلام كده باللغة الدارجة بتاعتنا. لكن الشاهد إيه؟ الشاهد إن أنا المال ما جاش كده. أنا اللي مزعل أخته دي مزعلها عشان إيه؟ مزعلها عشان الميراث. هو مش عايز يديها الميراث، هو مش عايز يقسم لها الميراث. الأخت اللي زعلانة من أخوها، زعلانة من أخوها ليه؟ عشان أخوها ما اداهاش الميراث. طب حتى أنت لو أخوك ما اداكيش الميراث بلاش أنت تقطعيه، طيب وخلاص، وقولي له وخلاص أنا مش مسامحاك. وحتى أصل أنت حتى لو سامحتي برضه في آخرة وفي سؤال، لأن لازم الميراث يقسم على طول على الفور. مش نقعد بقى مات الميت
وإحنا نقعد بقى نستنى سنة واثنين و10 و20 وتدرس هذه المسائل وتدرس هذه المشاكل وتتنسي والناس تنسى، وبعدين نرجع في الآخر نطمع بقى في بعض، اللي يطمع في أخته واللي يطمع في أخوه واللي يدور مش عارف يعمل إيه واللي عايز يقتطع من حق أخوه واللي عايز يقتطع من حق مش عارف أخته. كلام غريب. واللي يقول لك أنا كنت شغال مع أبويا وكانت إيدي بإيده وأنا كنت ما أنت ومالك لأبيك، وابنك اللي هيطلع بعد منك ما هو هيعمل زي ما أنت عملت مع أبوك. ما هي ما هي قصة مكملة بعضها. فاحنا مش عايزين نفضل نجري وراء المال ونجري وراء الدنيا ونبحث على ان يبقى عندنا اموال كتير وعندنا كذا ونجتهد تمام الاجتهاد في ان احنا تكون حياتنا كلها خالصة لله سبحانه وتعالى، ان تكون الحياة كلها بهذه الصورة. انا عايز اقول ان حياة النبي برضو كانت بسيطة جدا. وأنا عايز أقول لما سيدنا عمر بن الخطاب دخل على النبي عليه الصلاة والسلام فوجده ينام على حصير علم في جنبه، فسيدنا عمر بكى. فالنبي بيقول له يعني ما يبكيك يا عمر؟ أفي شك أنت يا ابن الخطاب؟ قال يا رسول الله يعني كسرى وقيصر والناس دول والشرك والكفر وعندهم فلوس كتير وعندهم كذا وعايشين في نعيم وكذا، وأنت يا رسول الله وأنت رسول الله وأنت كذا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم يا عمر تلك قوم عجلت لهم طيباتهم في حياتهم الدنيا.